بيلا استفزت أمبر بالكلام لدرجة إنها جعلتها تصمم إنها هي اللي هتنظم الحفلة لسيدات الشرق بنفسها. ولما سابتها أمبر وخرجت، فضلت بيلا سعيدة وقالت لكريس إن الجزء الأول من خطتهم تم بنجاح وإن هما لازم يستعدوا للجزء التاني. وبتبدأ أمبر تجهز للحفلة، وأمرت سيليا بإنها تراقب بيلا باستمرار لأنها متأكدة إنها بتخطط لشيء. فقالت لها جينا إن الأمر محتاج لفارس وإنها ممكن تطلب المساعدة من الدوق كاريكس لأن هو بيهتم كتير لأمرها. فافتكرت نفسها في حياتها السابقة إنها ما حاولتش أبدا تطلب منه أي طلب، لأنها كانت بتعتقد إنه هيفضل عيلته عليها لأنها ما كانتش مهمة عنده، بعكس الوقت الحالي فنظراته ليها مختلفة. بس بتفتكر بيلا لما شككت في حبه ليها وفكرت هل هو هينفذ وعوده فعلا ولا لأ. وفي اللحظة دي حست بإن قلبها بينبض ناحيته، واتسألت إذا كانت هي بتتمنى إن هو فعلا يحبها. واقترحت سيليا إنها هي هتراقب كريس وجينا هي اللي هتجهز المائدة للحفلة. وبدأت أمبر تتابع كل تفاصيل تحضيرات الحفلة بنفسها، وبالرغم من كده كان إحساسها بيقولها إن في شيء هيحصل. وليلة الحفلة بتشوف سيليا كريس وهي متخفية وبتستلم أعشاب لونها أحمر، وبتقرأ أمبر عنها بالكتب وبتعرف إنها أعشاب مضرة وبتسبب الدوار عند الاستخدام الخفيف، لكنها قد تؤدي للموت في حالة استعمالها لفترات طويلة. فحست بالدوار وقتها من كتر الصدمة، لأنها افتكرت إن بيلا في حياتها السابقة كانت بتديها من الأعشاب دي، وإنها كانت بتحس بالغثيان بسببها. وقالت إنها لازم تكون حذرة منها قدر الإمكان، لأنها شخص مستعد يعمل أي شيء في سبيل مصلحته حتى لو كان شيء خطير. وافتكرت والدة كاليكس لما كتبت في مذكراتها إنها كانت بتتناولها باستمرار لأنها وصلت لها كهدية من الدوق السابق. وبيجي يوم الحفلة، وبتراجع أمبر قائمة المدعوين وبتلاقي إن كل السيدات المعاديات لبيلا وصلوا، لكن في 3 سيدات من أتباع بيلا لسه ما وصلوش. وفجأة بيظهروا مع بعض وبيحيوها، فبتتظاهر هي إنها سعيدة بحضورهم بالرغم من إنها كانت متضايقة، لكن بسبب إن هما ليهم شأن عالي وما كانش ينفع إنها تتجاهل دعوتهم. وبيتصدموا لما بيلاقوا إن الحفلة منظمة بشكل جيد لأن هما عارفين إن دي حفلتها الأولى. وقدمت لهم سيليا خادمتها النبيلة. وهنا بتسمع أمبر صوت بيلا اللي اتظاهرت إنها سعيدة بحضورها لحفلتها، فرحبت بيها أمبر وأمرت سيليا إنها تخدمها وتوصلها لمكانها. وبتلاحظ أمبر إن كريس مش موجودة معاها، واتسألت يا ترى هي بتعمل إيه بالخارج، وطلبت من سيليا إنها ما تبعدش عينيها عن إبريق الشاي أبدا. وقالت لنفسها إن الحفلة دي هتكون نقطة تحول لموقفها في الشرق، وقررت إن أيا كان اللي بيلا ناوية تعمله فهي لازم تتخطاه. وبيفضلوا أتباع بيلا يراقبوا أمبر لغاية ما واحدة فيهم وقعت على الأرض والتانية صرخت عليها، وقالوا لأمبر إنها بمجرد ما شربت الشاي مرضت. فاتدخلت بيلا فورا واتهمتها إنها حاولت إنها تسمم أتباعها بالعشب الأحمر، وفضلت تلومها وتوبخها. وكانت أمبر فاهمة خدعتها ومتأكدة إن السيدات هما اللي وضعوا العشب لنفسهم، فعرضوا عليها السيدات بثقة إنها ممكن تفتشهم بشرط إن لو مش معاهم أي حاجة فهي اللي هتتحمل المسؤولية كاملة. لكن أمبر لما بتلاقيهم مصرين على التفتيش وخصوصا بيلا، بتتوقع إن هم أكيد اتخلصوا من الأعشاب اللي معاهم، وكمان هيكون من الوقاحة إنها تفتشهم قدام الناس. فقالت لها بيلا إنها لو مش هتفتش فلازم تتعرف على جاني. وبتوصل للطبيبة وبتقول لهم إن العشب ده خطير، فبيخافوا السيدات جدا لأن المفروض بيلا مفهماهم إن هم هيحسوا بالدوخة وبس. وبتدي بيلا الإشارة لواحدة فيهم علشان تتكلم، وقالت إنها شافت واحدة من الخدم وهي بتفتح إبريق الشاي. وفجأة اتهمت روكسي خادمة أمبر بإنها هي اللي عملت كده. فبتخاف روكسي واتصدمت من اللي بيتقال عنها، وبترميها بيلا على الأرض. فبتخاف أمبر عليها وبتجري علشان تساعدها. وافتكرت روكسي نفسها لما بيلا كانت بترهبها وأمرتها إنها تسلم الأعشاب لصديقاتها. وبنعرف إنها هي نفسها الخادمة المخفية اللي بتنقل لبيلا أخبار أمبر. وبتتفاجئ روكسي بأمبر بتلمس إيديها وبتطمنها، وافتكرت إنها شافت بالسابق جرح في إيديها وفهمت إنها بتتعرض للتعذيب من بيلا. وقالت لها إنها متأكدة إنها ما عملتش كده برغبتها، وإنها في الأصل خادمة مخلصة وهادية، وإنها كانت مجبرة بسبب تعذيب بيلا ليها اللي استغلتها وأمرتها تعمل كده. وهنا هجمت بيلا عليها وفتشتها بنفسها، وفعلا وقع منها مشروب الأعشاب الأحمر. فصرخت في أمبر بإنها أكيد هي اللي أمرتها إنها تحطه لضيوفها، وإنها إزاي تستخدم مشروب خطير كده ممكن يقتلهم. فبيتفاجئوا السيدات من جملتها وبيخافوا أكتر، وفكروا بإن إزاي بيلا تجعلهم يتناولوا شيء خطير زيه. وبمنتهى الهدوء سألت أمبر بيلا هي إزاي تعرف بخصوص الأعشاب الخطيرة دي، لكن بيلا اتجاهلت سؤالها وواجهت روكسي بمين اللي أمرها إنها تعمل كده. فبتفتكر روكسي تعذيبها ليها وبتخاف جدا، وبالرغم من كده اعترفت إنها سلمت الإزازة للسيدات ال3 وهم اللي حطوها بنفسهم، وإنها عملت كده بأوامر من الدوقة الأم. فاتصدمت بيلا من اعترافها عليها لأنها كانت المفروض تعترف بالزور على أمبر. وهنا بدأت الثرثرة من الحضور بخصوص ال3 سيدات بأن هما من أتباع بيلا، فحسوا بالإحراج. أما أمبر فكانت متفاجئة من صراحة روكسي وحست بالامتنان ليها. وواجهت بيلا بأنها إزاي تخاطر بحياة أتباعها، وقالوا لها السيدات بغضب إن هما لازم هيتكلموا معاها ضروري بس بعد العلاج، وراحوا مع الدكتور علشان تعمل لهم اللازم. فقالت أمبر لبيلا بإنها لازم تروح معاهم علشان تطمن عليهم بنفسها،
وفعلا بتخرج بيلا من الحفلة وبتروح معاهم وهي مليانة بالغضب. واعتذرت أمبر لباقي الضيوف على اللي حصل وطلبت منهم الاستمتاع بباقي الحفلة، وهما فعلا كانوا مبهورين بجمال حفلتها. وبعد ما الحفلة خلصت اعتذرت روكسي لأمبر على غلطها، لكن أمبر طمنتها إنها مش زعلانة منها لأنها في النهاية اتخذت قرار كبير. فبتتأثر روكسي بكلامها وبتبكي وبتوعدها إنها هتخدمها بإخلاص من اليوم، ووعدتها أمبر إنها هتحط ثقتها فيها في المستقبل. في نفس الوقت ده بتكون بيلا في قمة غضبها لأنها مش قادرة تتغلب على أمبر أبدا، وتوعدت بإنها أكيد هتنتقم منها قريب. تاني يوم بتكون أمبر في مكتبها وقالت لسيليا إنها سعيدة لأنها حلت مشكلة كبيرة واجهتها، وفكرت بإن كلام كاليكس ليها وثقته فيها كان الدافع القوي ليها إنها تقدر تتغلب على المشكلة اللي حصلت. في اللحظة دي دخلت روكسي عليها وهي بتجري وخايفة، وطلبت إنها تساعدها علشان تنقذ ليلى صديقتها، واللي كانت سايبة لها رسالة إنها هربت من بيلا وهتستخبى في المستودع الشرقي. وقالت لها روكسي إنها متأكدة إنها تعرضت للجلد من السيدة بيلا لمجرد إنها صديقتها، وعلشان كده هي هربت وترجتها إنها تساعدها. وفعلا بتساعدها أمبر وبتروح معاها للمستودع، وبيلاقوا ليلى مستخبية هناك ومتصابة. وقبل ما يدخلوا طلبت أمبر من سيليا إنها تستدعي الدكتورة، وبدأت أمبر إنها تساعدها بنفسها علشان توقف النزيف. والمفاجأة إن ليلى فضلت تعتذر لها كتير وهي بتبكي، وقالت لها إنها اضطرت إنها تعمل كده لأنها كانت هتدمر عيلتها. فبتتفاجئ أمبر من كلامها وبتفهم إنها خانتها. وفعلا بتظهر بيلا ومعاها الخدم وأمرتهم بإن هم يمسكوها. ولما مسكوها فضلت هي تصرخ، وحاولت روكسي تساعدها لكن ليلى خدرتها فوقعت على الأرض. ومسكت بيلا الكرباج واستعدت إنها تضربها، وقالت لها إن الخوف هو اللي هيخليها تتراجع عن اللي هي بتعمله. ولما ظهرت بيلا إنها هتضربها أمبر فعلا خافت، فضحكت عليها بيلا بإنها خافت وإنها لسه ما ضربتهاش، أمال لما هتضربها فيا ترى هتحس بإيه. وشافت أمبر عصاية من بعيد وفكرت بإنها هتستخدمها للهروب، وفكت نفسها من الخدم وجرت ناحية العصاية، بس وهي بتجري وقعتها بيلا وداست على رجليها وشبهتها بالفار وتحدتها بإنها تقدر تهرب منها. وهنا بتسمع بيلا صوت حد بالخارج وخافت إن هو يسمعهم، بس المفاجأة إنها بتلاقي كاليكس قدامها وبيسألها عن اللي بيحصل. وأمبر كمان كانت مصدومة من وجوده، ومسك هو إيد بيلا وهي ماسكة الكرباج وسألها بحدة عن اللي هي بتعمله وإذا كانت هي بتحاول تضرب زوجته. فقالت له إن في سوء فهم ورمت الكرباج من إيديها، وقالت له إنها كانت عاوزة تخوفها وبس، والدليل إنها سليمة ومفيش عليها أي آثار للضرب. فبيغضب كاليكس جدا وقال لها إزاي تجرؤي إنك تعاملي زوجتي بالطريقة دي، وأمر القائد بإن هو يحبسها في الغرفة الشمالية وما يسمحلهاش بالخروج أبدا. وحمل هو أمبر وخرج، ولما الفرسان قبضوا عليها صرخت فيه بإن لو والده عرف عن سوء معاملته ليها فأكيد هينتقم منه. فرد عليها كاليكس بحزم بإن هو لو كان بيحترمها وبينفذ لها كل أوامرها ده كان بسبب إن ما كانش فيه شيء مهم في حياته يحميه، لكن حاليا الوضع اختلف معاه وأبوه مش هيقدر يحميها هي منه، خصوصا في أي شيء يتعلق بزوجته. ففضلت بيلا متفاجئة من رد فعله ده، أما هو فمهتمش ليها وكمل في طريقه. وبتكون أمبر كمان بتبص لكاليكس وهي مش مصدقة إن هو فعلا أنقذها وإن هو قال لأمه الكلام ده. ولما بيوصلها لغرفتها بدأ يضمد لها الجرح بنفسه وقال لها إن هو متعود على علاج الجروح بسبب الحروب اللي خاضها. ولما سألته إزاي عرف بخصوصها قال لها إن سيليا هي اللي بلغته، وقال لها كمان عن المرة الأولى بإن جينا بلغته بيها، ففهمت إن هو اللي كان باعت لها الفارس تراند علشان ينقذها. وقبل كاليكس إيديها واعتذر لها لأن كل اللي حصل لها ده كان بسببه هو لأنه أهمل في حمايتها. فهي حاولت تواسيه وتقوله إن هو بالفعل أنقذها في النهاية، وافتكرته بحياتها السابقة إن هو كان بيتجاهلها دايما، لكنه حاليا فهو اختارها هي. وفجأة قربها كاليكس منه وطمنها بإن مفيش حد هيقدر يأذيها تاني أبدا. بعد كده قال لها إن هو مختارش طريقة حياته لأن أمه الحقيقية اللي أنجبته طلبت منه إن هو يكون ابن صالح ومطيع، وقال لها إنها كانت بتتمنى إنها تعيش حياة طبيعية وتلاقي الحب وعيلة حقيقية، لكنها ما كانتش متوافقة أبدا مع الجواز المرتب لأن والده ما كانش ولا زوج ولا ضوء جيد، ومهتمش أبدا ولا بالقلعة ولا بزوجته، لكنه كان بيهتم بيه هو وبس لأنه وريثه الوحيد. وعلشان كده طلبت منه أمه إن هو يكون ابن صالح لأنه وريث الشرق. وبالرغم من إن أمه ماتت بسهولة وشخص تاني هو اللي تولى منصبها، وطبعا كان يقصد بيلا، هو نفذ وصيتها ليه وفضل الابن الصالح. ولما أبوه ساب منصبه بطريقة غير مسؤولة اتولى هو الأمر وحاول إصلاح الشرق، لكن تعرضهم لهجوم الوحوش بشكل مستمر اتسبب في إنه ما يقدرش يصلح أي شيء والشرق أصبح أسوأ، وحس وقتها بالفشل. ولما هي وصلت ما كانش عارف المفروض يعملها إزاي، ولقى إنها شخص متقدم في كل شيء وإنها مدت له إيديها وساعدته كتير وترجاها إنها ما تسيبهوش. فأشفقت عليه أمبر وحست بإن هو شخص وحيد زيها بالظبط لأنها كانت خايفة من وجودها في بلد غريب، ووعدته بإنها مش هتسيبه أبدا. فقرب منها كاليكس بحب وقضوا هما الاتنين ليلتهم مع بعض. وتاني يوم بلغوا المساعد بإن السيدة بيلا حاولت تبعت رسالة لوالده، فقطع هو الرسالة وأمره بإن هو يتخلص من كل رسايلها.
وبتوصل جينا بالفطار فأخدوا منها كاليكس وبيرجع بيه لأمبر، وبتكون هي لسه صاحية من نومها. وأول ما شافته حاولت إنها تقف علشان تساعده، بس رجليها ألمتها وكانت هتقع، فلحقها كاليكس وساعدها. وبيكون الألم ده بسبب إن بيلا داست على رجليها جامد. وبيبدأوا إن هما يفطروا مع بعض، وقالت له أمبر إنها هتفطر بسرعة علشان تروح للعمل، فهو رفض وقال لها إنك لازم ترتاحي لبضع أيام. ولما رفضت لأن عندها عمل كتير، صمم هو إن هو هيلازمها علشان يساعدها ويعتني بيها. ففكرت بإن هو لو عمل كده فعلا والكل شافهم مع بعض في كل مكان وشافوا اهتمامه بيها، فأكيد هيصرصروا بإن هما زوجين بيحبوا بعض، وفي الحالة دي هي هتحس بإحراج كبير. وبيظهر ترند، وبيبان إن أمبر كان عندها حق بإن هو وراه سر كبير، لأن هو كان بيكتب رسالة بخصوص الكلام اللي هو سمعه عن بيلا بإنها جعلت أتباعها يشربوا العشب الأحمر الضار، بس مش بيبان هو هيرسل رسالة لمين. وبتروح كريس تتكلم مع بيلا من خارج الغرفة اللي هي محبوسة فيها، وسألتها بيلا بخصوص الرسالة إذا كان لسه موصلهاش رد. ولما قالت لها إن لسه موصلهاش، أمرتها بإنها تروح بنفسها وتسلم رسالة جديدة. وبتظهر أمبر وهي في المكتبة وكانت ماسكة مذكرات والدة كاليكس، واتسألت إذا كان اللي هي بتفكر فيه صحيح، وقالت إنها في البداية لازم يكون معاها أدلة كفاية. وبيدخل كاليكس للمكتبة وبتفاجئ إنها موجودة هناك، وكان سعيد إن هو بقى مكان مميز بالنسبة لها، وإن قراره كان صح إن هو يمنحها هي المكتبة، المكان اللي أمه قضت فيه معظم أيام حياتها. وهنا قالت له أمبر وهي مترددة إن في شيء خطير ومهم هي لازم تتكلم معاه فيه. وكده جزئنا خلص، أشوفكم في جزء جديد قريب بإذن الله. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. سلام.